بتحبوا تلعبوا مع بعض؟ مدرسة. شو ومين المدرسة ومين بتدرس مين؟ مريم. هي بتدرسك؟ شو بتدرسك؟ منيحة بس هي ما المدرسة؟ بس ما بتكتب على الصف وما بتعرف تكتب شيء. هيك هيك بدرسني. بس هيك بدرسني ما بتعرف. ألف باء تاء ثاء جيم. طب قد ايه بتحبوا بعض انتم؟ كتير. كثير يعني. هي رح تسافر يوم الأربعاء، رح تشتاقي لها؟ تلحقني. بلحقها. بلبس فستان أنا. بشرب بالكاسة، بتشرب من قنينة. صارت كبيرة، صارت كبيرة، ما لازم تشرب. لك لك انت لفوق، لك ام الوقت منزلك راسك لفوق. بسم الله ليل خلفي.